يا جماعة والله غير راني حاب نبارطاجي واحد العفسة معاكم هنا روماركيتها. رحت واحد البلاصة juste من l'université، راني في la ville تاع Pau في فرنسا، juste من l'université ما لقيت ni باب ni agent sécurité. juste من l'université ما تفيقش بلي juste من l'université يا صاحبي، ما كان ni باب ni agent sécurité. انا قريت في باب الزوار، كاين وقيله ست باب باب زوار ولا سبعة، كل باب فيه ثلاثة les agents sécurité. تدخل faculté كاين agent sécurité، تخرج agent sécurité، تقعد في ال banc agent sécurité، تقعد مع صاحبك ولا صاحبتك قاعد agent sécurité، قاعد يزر فيك يعس فيك. يا صاحبي وشنو هذا؟ خلونا نعيشوا. انا كي تفكر بلي بيرديت حياتي بيرديتها في هذيك البلاد. يا هنا تحوس على واحد يعسك، تحل الناس يخزروا فيك ما يخزروش فيك. يا.